الاداري خالد العلوني، اداري فريق الموج. حياك الله في منتديات ينبع سبورت. الله يسلمك وانا سعيد بالاستضافه هذه. الله يبارك فيك. ممكن تعطينا مجريات القرعه؟ والله القرعه يعني ما شاء الله تبارك الله، نتوقع ان البطوله ان شاء الله انها ناجحه بكل المقاييس، ويعني ما شاء الله تبارك الله الاداريين ورئيس اللجنه، يعني نتوقع ان شاء الله ان تكون البطوله باذن الله ناجحه بكل المقاييس باذن الله، ونتمنى التوفيق لجميع الفرق المشاركه باذن الله. ممكن تعرف الجمهور الرياضي عن فريق الموج؟ والله فريق الموج يعني نخليها مفاجاه لوقت المباراه ان شاء الله. نعم. هل هو من ينبع البحر او ينبع النخل او العقيق؟ لا، من ينبع النخل. ينبع النخل. هل هو منافس للعقيق؟ والله باذن الله من تصنيع العقيق، واحنا عارفين فريق العقيق زين، ولكن احنا ما الله كتب ان نكون مجموعه واحده، فان شاء الله نتقابل بالتصفيات النهائيه باذن الله. نعم. فريق الموج في المجموعه الاولى مع الملتقى والسابحون والتحدي. هل والله ما عندي خلفيه عن الفرق الموجوده يعني؟ والله زي ما تقول، بس ما عندنا خلفيه عن هذه الفرق، ولكن ان شاء الله باذن الله انا حاطه امل في الله ثم فريقي وبنجومي ان نحقق البطوله باذن الله ان شاء الله. هل هناك داعم للفريق؟ والله ان شاء الله في الدعم باذن الله. كلمه اخيره لمنتديات ينبع سبورت. والله انا احب اشكر هذا المنتدى الناجح بكل المقاييس، كل ما يقدمه يعني للشباب ينبع في جميع مجالات كرة القدم، واتمنى له التوفيق ان شاء الله. يعطيك الف عافيه وان شاء الله تفوق في الادوار النهائيه. اللهم امين ان شاء الله. والله يجزاك خير، وشاكر ومقدر على الاستضافه. شكرا لك. حياك الله.